on here about the larynx, and we will go in a quick review about the anatomy of the larynx. As you know, the larynx is the voice box, and it's formed by cartilages and some fibrous tissue and membranes. And the cartilages are the thyroid, cricoid, arytenoid, corniculate, cuneiform, and the epiglottis cartilage. And the thyroid membrane, we have the cricotracheal ligament, fibroelastic membrane اللي هي عندنا الكوادرانجولار membrane، واللي اللور second part مالته الفري ايج هي الفولس فوكال كوردز، وعندنا الكرايكوثايرويد ممبرين اللي هو الابر سكند اند مالته تسوي لنا الترو فوكال كوردز. عندنا الهايو ابيجلوتيك والثايرو ابيجلوتيك فولدز. الانتيريور او الكافيتي it looks like this is the epiglottis, this is the false vocal cord, and this is the true vocal cord, this is the trachea, this is the arytenoid, this is the epiglottic fold واللي بيها corniculate cuneiform cartilage, and this is the piriform fossa, and this is the post-cricoid area. Above the vocal cord نسميه supraglottic area. At the vocal cord نسميها glottic area. Below it نسميها infraglottic أو subglottic area. Mucous membrane of the cavity is ciliated columnar epithelium, بينما vocal cords is covered by a stratified squamous epithelium. وهذه هنا هو فد يعني development human being، لأنه ما ممكن أن يبقى mucous membrane ciliated columnar due to repeated trauma. تصور إذا يعني soft vocal cords وكل ما واحد يتكلم ممكن يصير عنده تروما، بينما هنا صار موديفيكيشن بالفوكال كورد، فصارت عندنا سكويمس ستراتيفايد سكويمس ابيثيليوم كفر ذا فوكال كورد. لذلك التيومر اللي تصير بالفوكال كورد او باللارنكس هي موست سكويمس سيل كارسينوما، جايه اصلها منين؟ من الموديفيكيشن مالت الميوكاس ممبرين اللي هو اصله ريسبيراتوري واللي هو سيليتد كولومنر ابيثيليوم. عندنا مصل كنترولينج دي لاركس، وعندنا اكسترنسيك مصل اللي هي اليفيتر، وعندنا ديبرسر مصلز. الاليفيتر مثل الدايجاستريك ستايلوهايد، مايلوهايد، جينوهايد، والديبرسر مثل ستيرنوهايد، ستيرنوثايرويد، عند اوموهايد. انترنسيك مصلز اكو عندنا كنترول دي انلت اللي هي الاوبليك ريتينويد مصلز، وعندنا المصل ذات كنترولينج ذا موفمنت اوف ذا فوكال كوردز. هذه كلش مهمه ان تفهمها وتحفظها، لانه لخصت لكم اياها بهذه الطريقه. عندنا البوستيريور كرايكو اريتينويد اللي هي ابدكتر، وعندنا اللاتر كرايكو اريتينويد اللي هي الدكتر، وعندنا الثايرو اريتينويد اللي هي الريلاكسر، وعندنا الكريكو ثايرويد مصل اللي هي التنسر. حتى تحفظها بسهوله هذه لخصناها بي سي اي اللي هي باكا ابدكتر، لاكا، وتا and CT. هذه بالأحمر سويناها حتى يسهل الحفظ عليه لك. This is a picture showing you the most important muscles that controlling the illet of the illet of the larynx and movement of vocal cords. This is a posterior view also showing you these muscles. All the nerve supply, all the muscles, intrinsic muscles of the larynx are supplied by the recurrent laryngeal nerve, except one muscles اللي هي منه الكريكوثايرويد اللي سميناها السيتي، اللي هي منه اللي بيش supplied by the external branch of the superior laryngeal nerve. احنا عندنا الريكرنت laryngeal nerve، حتى لا تتذكرون الريكرنت عندنا superior laryngeal، زين، وعندنا ماكو شيء اسمه inferior laryngeal. عندنا superior laryngeal وماكو شيء اسمه inferior. اكو عندنا recurrent، والrecurrent سموه recurrent هو نفس الانفيرير بس سموه recurrent لانه يروح ينزل للتشست ويرجع مره لاخ يصعد. ف الريكرنت هو يغذي لنا كل الانترنسيك ماسلز عدا الكريكوثايرويد ماسل
اللي هي supplied by منو؟ by external branch of the superior laryngeal. السوبيريور laryngeal عنده اثنين، عندك external وعنده internal. الانترنال شيء يغذي لك؟ يغذي لك الميوكس ممبرين. الانترنال ينطلي الميوكس ممبرين بس وين؟ above the vocal cords. above the vocal cords. below vocal cords are supplied by the recurrent nerve. فإذا all muscles, intrinsic muscles of the larynx are supplied by the recurrent laryngeal nerve, except the cricothyroid muscles which is supplied by the external branch of the superior laryngeal nerve. الانترنال laryngeal nerve يغذي لنا الميوكس ممبرين above the vocal cord. below vocal cord يرجع عندنا الريكرنت laryngeal nerve. بلس سبلاي طبعا من السوبيريور والانفيريور ثايرويد ارتري والليمفاتيك تروح للديب سيرفايكال lymph node. Now subclinical implication of the on the larynx عندنا acute laryngitis اللي هي ممكن تكون بالادلت اللي نسميها يعني common cold influenza. يصير عندك ممكن predisposing factor هي السموكينج او الدرينكينج اوف الكحول. clinical feature aphonia او dysphonia، يصير عندك بحة بالصوت، pain around the larynx especially on coughing or eating. ليش يصير بالايتنج والسوالونج؟ لانه هو السوالونج اللارنكس مربوطه ويا الفارنكس، فيصير عندك باللارنكس بواسطه البيري ليجامنتس هذه حيطتها، والديب انفستنج لاير اوف ديب سيرفايكال فيشيا حيطتها كلها، فيصير موفمنت فويا السوالونج يصير عندك بين. شنو التريتمنت؟ توتال فويس ريست، دائما نقول له اسوي ريست. واحد يصير عنده ديسفونيا او افونيا يعني نشله فلاونزا وصارت عنده لارنجايتس، شو نقول له؟ نقول له خذ راحه يومين لا تحكي. inhibition of steams, no smoking if he is a smoker, and antibiotic are really necessary because this condition, acute pharyngitis with acute laryngitis, mostly as I say 70 to 80% are viral in origin. clinical feature بالاكيوت لارنجايتس بالتشيلدرن شويه تختلف عن الادلت. بالتشيلدرن يكون easy simple. in children why we say it's different؟ لانه الاديمه اللي تصير بالسبجلوتيك اريا ممكن تسبب لنا مشكله، فيصير الطفل عنده سترايدر، يصير عنده سترايدر، لذلك الطفل يجينا هارش كف، هورسنس، او even sometimes stridor. فهذا المريض يعني should be taken in consideration. لازم يسوي له hospitalization، ممكن يحتاج يعني careful treatment. Rarely he need يعني surgical interference, but sometimes need يعني intensive care to deal with such a case. Another condition هو ممكن يصير عندنا acute epiglottitis. acute epiglottitis هو localized infection of the supraglottic area اللي هي اللارنكس، يعني البارت مالتها اللي هو above the vocal cord اللي هي الفولس vocal cord and the epiglottis، هذه نسميها supraglottic. فإذا H. influenzae virus infect this area, it will result in acute supraglottitis with special epiglottitis. لذلك راح يصير عندك الابيجلوتس يكون swollen ويكون like a thumb like بالاكسراي lateral x-ray نشوفه. وهذا الاكيوت epiglottitis especially in children is an top emergency condition. Mostly it will be in يعني it will need a surgical interference أو endotracheal intubation in a cooperative patient or early patient. هي lateral X-ray للpatient with epiglottitis شوفها يصير عندك thumb sign، يعني تخلي ايدك وتوقف الاصبع الابهام مالتك يصير بالضبط، يسمونه ثامب ساين. هذا هو الثامب ساين بالابيجلوتس، ثامب ساين بالابيجلوتس. هنا هذا هو الابيجلوتس، شوفه هنا سوولن ريد اديمتس، يسوي عندنا شنو كلوجر لللارنكس. فلذلك يجيك المريض الطفل يكون سايلنت درولينج وترايبود بوزيشن،
قاعد منحني الى الامام وتوكسيك البيشنت and you should avoid doing epiglottis spatula test for this patient because you will elevate the symptoms. قلنا هذه حتى ممكن هذا الكونديشن يكون فيتال اذا ما عالجته بصوره صحيحه، لانه احتمال يحتاج endotracheal intubation او tracheostomy. برونكايتس كونديشن اللي هو احيانا يسموه كروب، اللي هو inflammation of the larynx, trachea and the bronchi. طبعا هذا usually viral in origin. المريض يصير عنده اديمه باللارنكس ويصير thick trachea block the trachea and the small airway. المريض ما يجيك توكسيك وسيفير وسدن انست مثل ابو الابيجلوتايتس، لا سلولي ديزيز. ممكن يومين ثلاثه الام يقول لك او الاب يقول لك انه الطفل صار له 3 ايام 4 دكتور مريض وبدا هسه تشكيل عنده يعني هارش كف والبيشنت ال. طبعا ممكن المايلد كيسز تريتد باي هوديفيكيشن اند سم ميديكيشن، لكن احيانا المريض يحتاج ادميشن فور فنتيلاتوري سبورت. فيري انكمن مريض يحتاج سيرجيكال انترفيرنس. سويت له اكس راي راح يسوونه ستيبل ساينز، يعني يسوي له اي بي هذا يسموه يعني علامة المنارة أو يسموها كنسة، أو هذه هي ستيبل ساين، كأنما منارة صارت عندك برج. فتشوفها من الأسفل عريض يعني التيوب اللي هو مال التريكيا وبعدها يبدأ يضيق، هذا هو تضيق الايروي هنا. فستيبل ساين اوف لارنجوتريكيا وبرونكايتس. اللارنجال ديفتيريا هذه وحده ايضا من الكوزز اللي ممكن تصيب او الانفكشن اللي ممكن تصيب لنا اللارنكس، وهي رهيب يسين ناوديز. انا ما شايف ولا كيس حقيقه من هاي الفتره، لانه بسبب توفر اللقاح مالت الدفتريا اللي ينوخذ ويا الرجيم للاطفال، اصبحت الدفتريا very uncommon or very rare. So, but it is one of the causes of febrile causes of inflammation of the larynx, which result in tetrahedral also. Picture طبعا يكون عادة تشوف ممكن tonsil diphtheria and the membrane go down to the pharynx and the larynx. Treatment طبعا مريض يجيك ممكن بسترايدر اللي هو presenting symptom إليه، but the patient هنا خليها في بالك انه المريض not in a toxic picture like epiglottitis. يعني تشوف المريض اللي عنده epiglottitis يكون كله توكسيك ومريض، بينما بالدفتريا لا، بينما الدفتريا slowly disease ممكن يكون fatal. طبعا التريتمنت هو انت احيانا تحتاج لسيرجيكال، but most important and the key stone of the treatment is the antitoxin. General medical treatment for diphtheria, tracheostomy may be indicated, but it's not common. That was the acute condition of the larynx. Now, what chronic disorder? عندنا chronic laryngitis. عادة هذا يصير chronic voice abuser، المرضى اللي يحجون هواية مثل teachers, singers, smokers, alcoholics, habitual shouting، الأطفال اللي يصيحون هواية، الناس اللي يصيحون هواية، هذول ممكن يصير عندك chronic laryngitis. طبعا بالاكزامينيشن راح تشوف انه thickened and pink vocal cord mucosa. التريتمنت عادة إذا صارت عندك chronic laryngitis عادة الفويس ما يرجع إلى طبيعته إذا صار عندك fibrosis بالvocal cord. فالتريتمنت usually is not so effective, but the voice therapy is the cornerstone of treatment. لازم تقول له تغير طبيعة الكلام مالتك والصياح مالتك تبطله. Hyperkeratosis of the larynx
ممكن يصير عندك يعني for the plague of keratinized material وتشوف ليكوبليكيا، وهذه ممكن هي progress to malignant disease. فإذا شفت ليكوبليكيا يعني white plaque أو hyperkeratosis على larynx, you should do a biopsy and you should follow the patient frequently to avoid hyperkeratosis, which may resemble a tumor, but it's not a tumor. If you check it with histopathology, it will be just hyperkeratosis. So put in your mind that not every white plaque or a mass, it's a tumor, but it could be hyperkeratosis. vocal cord nodules. شوف عندك انه اكو vocal cord ماس، هذه عاده نسميها سينجر نوديولز اللي هي مالت المغنيين او التيتشرز نوديولز احيانا نسميها. طبعا تتعجب اذا تعرف انه هي مور كمان ان تشيلدرن اكثر من الادلت، لانه الاطفال ما شاء الله اكو عندنا اطفال يعني هوايتهم العياط والصياح، فالاطفال اللي هوايتهم العياط والصياح عاده يصير عنده بحه بالصوت، وهذا يجيب لك اياه عنده بحه مستمره بالصوت، فتفحصها تلقى عنده vocal cord nodules. عاده تكون هي small nodules covered with يعني epithelium، وبس هي بالداخل مالتها fibrous tissue. Sometimes we need microlaryngeal surgery, but most cases respond to voice therapy. لذلك نقول له ريح صوتك و don't shout. Mostly it will respond to voice rest. TB and syphilis of the vocal cords عادة يكون TB uncommon هو السيفلس. هورسنس يجيك المريض، أو ممكن تكون TB granulation وسفيجيا، بس عادة هو it's not primary، يكون secondary إلى pulmonary TB اللي يحدث يعني باللنج. السفلس is very rare، يعني حقيقة ما شايفين احنا، بس يكون chronic hoarseness of the patient presentation يجي with chronic hoarseness. هذه ملاحظة كلش مهمة. Any case of persistent hoarseness must be considered malignant until examination, and if necessary biopsy have been excluded in such a case. رجاء إذا أنت في المستقبل يعني صرت طبيب general يعني physician أو internist يعني طبيب باطنية، المريض اللي يجيك hoarseness لا تفكر أنه هذا simple laryngitis فقط إذا استمر، يعني فقط وخاصة إذا استمرت عنده حالة الهورسنس. الهورسنس المستمرة يجب أن يفحص هذا المريض، يعني الفوكال كورد مالته تفحص باندوسكوب باي ENT سبيشالست، لأنه كثير من الكيسات اللي هي المرضى يقولون عليها أو بعض الناس يقولون أنه سيمبل لارنجايتس أو عنده بحة بالصوت أو نشلة أو فلاونزا، هي بالأخير تبين this is a malignancy. And when you come to the time of treatment ممكن نتحول من T1 إلى T2 أو أكثر. سترايدر، أخذنا إحنا كيسات اللي الآن ممكن نسوي سترايدر، بس ما قلنا شنو السترايدر. السترايدر هو noisy breathing caused by turbulence of the air due to partial obstruction of the upper airway at the level of the larynx or what below اللي هي تراكية. فالسترايدر هو noisy breathing بسبب turbulence flow partial obstruction at the level of larynx or below. إذا above the larynx صار شنو؟ صار ستيرتر. هذا الستيرتر هو above the larynx والسترايدر هو below the larynx. شنو الكوزز؟ ممكن الكوزز نقسمها ببساطة إلى congenital أو acquired، بس عادة أنا أفضل أن تتقسم إلى فبرايل وأفبرايل. هذا تفيدك بالدايجنوزيس كلش. يعني إذا جاك مريض رأسا أنت تريد تشخص هذا المريض شنو عنده، حتى تفكر بالكوز مباشرة، تخلي إيدك على المريض أو تفحص بواسطة يعني تاك بريشر أو تاخذ هيستوري رأسا سريع من عنده. المريض هذا فبرايل لو فبرايل، مسخن لو مسخن. إذا مسخن يعني فبرايل 1 من 4 ماكو غيرهم. أما acute laryngitis اللي هي simple laryngitis
وقلنا بالاطفال بتكون اخطر من الكبار، او تكون لارينجوتراكيو برونكايتس اللي سميناها كروب وتكون سلو، او تكون دفتريا، او تكون ابيجلوتايتس واللي هي توب امرجنسي وتحتاج تراكيستوميا. فهذول الفبراير او افبراير. اذا الافبراير ممكن يكون كونجنتال او اكوايرد. الكونجنتال هو ممكن باللارنكس سوبراجلوتيك لارنجوميليشيا، جلوتيك ويب، فوكال كورد بلسي، او سبجلوتيك ستينوسيس او هيمنجيوما، او تراكيوميليشيا. الاكوايرد يعني تروما، انفلاماتوري، فورم بدي، الرجي، نيوبلازم، ذني كلهن acquired. Even allergy sometimes angioneurotic edema of the larynx can result in stridor. فخلي في بالك انه دائما يشخص كونجنتال، تشخص فبرايل او افبرايل. مسخن معناها لو لارنجاتس، لو كروب، لو دفتريا، لو ابيليبسي. ما مسخن اما كونجنتال او اكوايرد، وعرفنا الكونجنتال والاكوايرد شنو هي. دايجنوزس طبعا ناخذ فول هيستوري، اكزامينيشن اوف اي ان تي كامل نسوي له، واكوردنجلي نسوي التريتمنت. تريتمنت از اكوردنجلي. اوكي، شنو الانفستيجيشن اللي ممكن نسويها؟ طبعا اكوردنج تو ذا كيس ممكن تحتاج انت لاترال اكس راي، ممكن سي تي سكان، ممكن راديو ثيرابي، تشست اكس راي، والتشست اكس راي ممكن يكون نور، ممكن نسوي نيزوفارنجوسكوب، ممكن نسوي بايوبسي اوف ذا لارنكس اذا انت سسبكت لارنجيال تيومر، او ريجيد اندوسكوب اللي هو جولدن ستاندرد. اذا خليها نسجلها هاي رجاء. the golden standard investigation هو rigid endoscope and biopsy. the golden standard investigation هو rigid endoscope and biopsy. هذا هو اللي انت تقدر تضبط الشخص انه هذا تيومر او مو تيومر باللاركس. التريتمنت طبعا اوف سترايدر تبدا على الكوز اللي قلناه. التراكيوستومي عمليه تعرفوها، يعني هي اذا اريد ناخذ الكلمه تراكيوتومي as operation to make an opening in the trachea. while tracheostomy is converting this opening to stoma on the skin surface. طبعا احيانا ما يفصل التعريف بهالطريقه. يعتبر كلمه تراكيوستومي هي كل عمليه فتحه التراكيه وتحويلها الى يعني ستوما سوتشرد تو ذا سكين. واحد يعني نقول تراكيوستومي هي فتح السكين وفتح التراكيه وبعدين سوتشرنج التراكيه الى السكين، هاي يسموها تراكيوستومي. احيانا فتح فقط التراكيه يسمى تراكيوتومي، يعني كجزء عمليه التراكيوستومي. هذه هي التراكيوستومي، هي fixing a tracheostomy tube into the trachea. وشنو الانديكيشن مالتها؟ التايب مالتها، العفو، التايب مالتها ممكن تكون ميتال تيوب، ممكن تكون سينثيتيك تيوب. الميتال تيوب يسموها تشير جاكسون تيوب او نيكس تيوب، والسينثيتيك اللي هي البورتكس والشيلي تيوب. طبعا الميتاليك هي تكون عاده تكون يسموها بها انر واوتر، فلذلك وممكن تكون فينستريتد ولا انفينستريتد. هاي الفينستريشن هنا يفيدك للكلام، هاي ان شاء الله نجي عليها تفاصيل ايضا بالعملي. الانر والاوتر تفيدك للكليننج ايضا، هاي ان شاء الله نجيها بالعملي، سيشن العملي. هذه هي السينثيتيك تيوب، الكفت تيوب اللي هي بورتكس، ويفيد هنا باول 3 ايام عاده من المريض بالمستشفى، وهذا الكف يفيدنا باول 24 ساعه. شنو الانديكيشن مال تراكيوستومي؟ هو الايرواي اوبستراكشن. اذا كان عندنا مثلا اي كوز سواء سترايدر. بروتكشن اوف تراكيو برونكيال تري، عندك مثلا تروما تو ذا ماندبل، مو المريض قاعد يصير بليدنج او تروما بالفارنكس ويصير بليدنج وينزل عندنا على اللانج، فنسوي انت هنا تراكيوستومي حتى تمنع البليدنج هذا ان يعبر الى اللانج، فنسوي تو بروتكت ذا تراكيو برونكيال تري. او فنتليتري انسفشنسي، المريض بالار سي يو وانت تريد تقلل الديد سبيس، بدل ما عنده تراكيال انتوبيشن وعندك 15 سنتيمتر فرق هو من الاورال كافيتي الى التراكيه، راح تسوي تراكيوستومي وتفتح فتحه وتقلل الديد سبيس، فيصير عندك تحل مشكله الفنتليتري انسفشنسي.
طبعا البوست اوبراتيف مانجمنت هذه فيري امبورتنت، هاي ان شاء الله ايضا نجي عليها بالعملي، بس هذا سؤال كلش مهم وارجو ان تقرأوا ايضا في الكتاب الكتوبك اللي هو بوست اوبراتيف تكنيك. هذا من الاشياء المهمه دائما يسال عليها الطالب في امتحانات اليو اس الكتاب، اللي هي كمقيم دوري انت واستلمت مريض مسوي له تراكيوستومي وات از بوست اوبراتيف كير فور تراكيوستومي. لازم تسوي نيرسي كير، لازم تسوي سكشن، تعرف تسوي هيوميديفيكيشن، تعالج الابنيه، how to deal with the speech, how to deal with the difficulty in swallowing, and how you do a care of the tube, and how you can do the cannulation. These are the most important points that you should take in concern in a post-operative management. Complication that can happen, either it's immediate complication اللي هي anesthesia, damage to local structure أو primary hemorrhage أو even cardiac arrest، أو intermediate اللي هي ممكن يصير عندك displacement, cervical emphysema, obstruction, infection, tracheal necrosis، أو ممكن يصير عندك late اللي هي subglottic أو decannulation difficulty أو fistula in the tracheocutaneous area أو scar hypertrophy أو keloid. إن شاء الله التراكيوستومي أيضا نجي عليك بالتفاصيل أكثر في سيشنات العمل. موضوع مهم هو عندنا vocal cord palsy. قبل أن نعرف الvocal cord palsy خلينا نعرف، قلنا هذا recurrent laryngeal nerve اللي هو ينزل من الفيغاس نيرف، يمر على السايد أطول بالتشست، الكورس مالته يصير أطول بالتشست فيمر على السبكليفيان ويرجع يصعد، العفو على الاورتيك ارش ويرجع يصعد، وعلى الرايت سايد يمر على السبكليفيان artery ويرجع يصعد. لذلك on the right side it have a short course, but on the left side it have a long course, and this result in more trauma. يعني the left side is prone to more trauma in the lung. يعني إذا صار عنده بانكوست تيومر يعني أو أوتسيل كارسينوما أو the lung، ممكن اون سايد يتعرض الفوكال كورد اكثر يصير بالسي. ليش؟ لانه الريكرنت نازل بالشيست اكثر. اوكي. من يصعد الريكرنت يصعد بالتريكيو اسيفيجال جيتر او جروف، وبعدين يصعد التريكيو الرير كريكو ريتينويد جوينت ويدخل هذه الاريا ويسوي لنا سبلاي تو اول انترنسيك ماسلز اوف ذا لامكس اكسبت في كريكو ثايرويد ماسل وسبلاي باي ذا اكسترنال برانش اوف ذا superior laryngeal nerve, and the recurrent laryngeal nerve also it gives supply to the mucous membrane as a sensation below the vocal cords, while the upper area اللي هي mucous membrane above the vocal cord are supplied by the internal branch of the superior laryngeal nerve. This is a quick review of the recurrent laryngeal nerve. This is also showing you the left, and this is the right اللي يصير رايت على الرايت سبوكليفن وهنا على الارش اوف اورتا. الباثولوجي مالت الفوكال كوردز بالسي. ليش يصير فوكال كورد بالسي؟ الفوكال كورد هو attached to the arytenoid cartilage، وهذا هنا عندنا يعني جوينت، هذا جوينت اتاش الى مصل، والمصلز بمن اتاش بنيرف، مو؟ فاذا اذا صار عندنا اصابه بالنيرف كانت لارنجيال نيرف صار عندنا شنو بالسي، واذا صار عندنا للجوينت ايضا اصابه تروما او روماتويد ارثرايتس ايضا يصير عندك شنو عندك بالسي. ممكن انترنسك ماسلز ايضا تنصاب ويصير عندك فوكال كورد بالسي. طبعا الايتيولوجي هو malignant, iatrogenic, external trauma, idiopathic or others. Most commonly is the malignant. والايتروجينيك نقصد بها بعد الثايرويد سيرجري، ممكن بعد الاسوفيجيال سيرجري، والتروما اما اكسترنال او انترنال تروما. المريض اللي عنده سترايدر شنو يكون عنده الساين والسيمبتومز مالته؟ يكون طبعا واضح الصوت مالت السترايدر، يكون بريدي فويس،
بور كف ما يقدر يقح، عفوا المريض اللي عنده فوكال كورد بالسي يكون عنده بريتي فويس، يكون بور كف ما يقدر يصير كف عنده لانه difficulty بالobstruction، ويصير عنده aspiration وسيمتومز ممكن related to the cause already. هذه هي صورة الفوكال كورد نورمال بالابدكشن، صورتها بالابدكشن. فاذا صار عندنا خلل بالموفمنت بسبب الجوينت او المصل او نيرف، صار عندنا فوكال كورد بالسي. هذا الفوكال كورد بالسي، شوف هنا الفوكال كورد يظهر كانما اقصر لانه يصير لو داون، يصير فلوبي، ويصير ability to close، يعني مثل يعني بوابه ام الطلاقتين، ما يتحرك واحد والثاني ما يتحرك او اثنيناتهم ما يتحركن. According to the movement that the vocal cord cannot do it, we call the palsy with the name of the movement that they cannot do it. يعني هسه هنا vocal cord هذا ما يقدر يتحرك ويقبل، هذا الفوكال كورد هذا هنا ما يقدر يتحرك الى القرب، يعني ما يقدر يسوي ادكشن، فنسميه الدكتر بالسي، نسميه الدكتر بالسي. بينما هسه هنا هذا ما يقدر الفوكال كورد يفتحن ويسوي المجال حتى يتنفس المريض، هاي شو نسميه ابدكتر بالسي، ما يقدر يسوي ابدكشن، ما يقدر يسوي ابدكشن، هذا ابدكتر بالسي. اوكي، ف this is another picture of vocal cord pulse investigation. هو طبعا باي سيتي سكان وفيديو سترابوسكوب اللي او اندوسكوب حتى نشوف الفوكال كورد بالسي. لذلك according to the whether it is unilateral or bilateral or it is abductor or adductor, we have 4 types of palsy and the management depend on that presentation. إذا unilateral abductor يعني صفحة واحدة وما يقدر يسوي abductor، يعني واقف بمكانه، فهذا شو تشوف؟ راح تشوف ما بي مشكلة. ليش؟ لأن الفوكال كورد الثاني راح يجي يطبق عليه على هذا الفوكال كورد الواقف، فيسد الفراغ، فما راح يصير عندك مشكله. فباليونيلاترال ادكتر بالسي الفوكال كورد واقف، عفوا باليونيلاترال ابدكتر بالسي الفوكال كورد واقف قريب للفوكال كورد الثاني، فمن يجي يقترب عليه الفوكال كورد الثاني يسد المسافه، ما عندنا مشكله. اذا نو تريتمنت. بس هنا المريض يصير عنده الفويس مالته بمشكله، بس ما عنده مشكله، يعني يصير فينت بور كف، بس ما عنده مشكله بمن سترايدر. اوكي، هاي وحده bilateral abductor palsy. bilateral abductor palsy يعني شنو؟ يعني اثنينهن واقفات واحد قريب للثاني، يعني شنو بالضبط؟ مثل هذه الصوره، بالضبط مثل هاي الصوره، يعني اثنينهن واقفات واحد للثاني قريبات وما يسوى، ما ينفتحن زين. فاذا المريض الحاله راح يصير به، راح يختنق المريض، راح يختنق المريض. عاده هاي الحاله تصير ويا الثايرويدكتومي او توتال ثايرويدكتومي، راح ينضرب عندك 2 كرات لارنجيال نيرف على البوست سايد. احيانا المريض بعد العمليه ما يبين، ورا فتره من يصير عنده انفكشن ممكن يبين عنده، او احيانا immediately. فبهيك حاله يحتاج المريض طبعا بوست او يحتاج تسوي له تراكيستومي، لانه المريض كل ما يوقفوه من التخدير يسحبون له تيوب يرجع المريض يختنق، فيحتاج ان نسوي له تراكيستومي امرجنسي، وبعدها ممكن نسوي له المريض اندوسكوبيك ليزر كوردكتومي او ريتينويدكتومي. هذه الصوره المريض يعني بما انه الفوكال كورد مش تنقص الخمس الاخير البوستيرير 1/5 من الفوكال كورد ويا الريتينويد نقصها بالليزر يونيلاترال او بايلاترال، فنسوي له فتحه هنا يقدر يتنفس من عندها افضل. وبما ان الفوكال كورد اثنين ما يتحركن، فالصوت مالته ما راح يكون good but the respiration will improve. After that you can remove the tracheostomy from him, and this surgery we call it chordectomy with or without arytenoidectomy. الحالة الثالثة يونيلات الدكتر بصي. يعني شنو الدكتر بصي؟ قلنا الحركة اللي ما يقدر يسويها الدكتر، يعني ما يجي إلى القريب، يعني شكله شنو هو؟ هذا هو شكله، يعني واقف بعيد، الفوكال كورد مثل البوابة وما يجي يقترب لهنا، يجي هذا الثاني يقترب يريد يوصل إلى بس ما يوصل له، فتبقى من الأيسر مثلا يشتغل يوصل للنص، تبقى فتحة. فمعناها بهالحالة شو يصير عندك المريض عنده دائما شو يصير؟ المريض يصير عنده المشكلة انه يصير كاف لانه اوف سبيل. فبهالحالة ايش تحتاج تسوي له؟ هذا يحتاج طبعا سبيش ثيرابي
هنا العمليه انه ايش نحتاج هذا الفوكال كورد ندفعه على اليمين، فنسميه نسوي له كورد ميدياليزيشن حتى الفوكال كورد الثاني الصاحي يجي يقترب عليه ويسد المسافه. فهذا الكورد ميدياليزيشن هو بواسطه انجكشن اوف تفلون او كولاجين ريزيستنت كولاجين، او انه نسوي عمليه من يسموها انتيرير او اكسترنال ثايروبلاسي، يسمونها شاكي ووزمن اوبريشن. هذه من الخارج يعني السكن، ونفتح الثايرويد كارتليج وندفعه الى الداخل، فيصير عندك ميدياليزيشن اوف ذا ثايرويد. الغضروف هذا هنا العفو الكورد هذا يندفع، نجيبه ندفعه نوصله لهنا زين ندفعنا، اما بواسطه زرق كولاجين فيندفع، او بواسطه نخلي ماده وظيفيه او ماده غير قابله للامتصاص تدفع الفوكال كورد هذا حتى من يجي الفوكال كورد السليم الثاني قريب اليه راح يشتغل. هذا نسميها ميدياليزيشن سيرجري. هذا باليونيلاترال شنو؟ باليونيلاترال ادكتر بالسي، باليونيلاترال ادكتر بالسي. زين اذا كانت اثنين ما يشتغلن بايلاترال ادكتر بالسي، هاي اثنيناتهم يعني مفتوحه الفوكال كورد اثنين مفتوحه واللاركس مفتوحه، فالمريض دائما يعاني يعاني من انه المواد الغذائيه والمي قبل ينزل وين باللنج، هذا راح دائما يدخل لك المريض وين؟ يدخل بكف ويدخل بنيمونيا، وممكن يصير عندنا مشاكل باللنج. فهذا المريض يحتاج طبعا عاده هيك مرضى هم نيورولوجيكال او مايوباثيك ديس اوردر. فالميدياليزيشن ما تقدر تسويها، لانه شلون تسوي في السنين ميدياليزيشن راح تخنقه. فشو نسوي في الحاله؟ نسوي له ما بيرمننت تراكيوستومي، او احيانا نحتاج نسوي له لارنجكتومي، يعني نشيل اللارنكس ونسوي تراكيا نطلعها لي برا نسويها تراكيوستومي، بيرمننت تراكيوستومي. طبعا فلو اب لهيك مريض لازم نسوي دائما، لانه احتمال كارسينوما كانت موجوده وما واضحه. المريض يحتاج ريهابيليتيشن. care for this patient should all the time require because of the tracheostomy. موضوع مهم كلش بالاخير راح نختم به هو السي اي لارنكس ولارنكس اوف ذا تيومر. طبعا لارنجال تيومر موست كمان هي malignant. البناين تيومر مثل بابيلوما وهمنجوما very uncommon ما عدا الهمنجوما هي تحدث فقط بالاطفال بالانفنتس. malignant تيومر موستلي هو سيكويموس سيل كارسينوما. السيكويموس جاي منين؟ يجينا من السيكويموس ستراتيفايد سيكويموس ابيثيليوم ذات كفرد الفوكال كورس، بينما قلنا كل اللارنكس محاطه بابيثيليتد كولومنر ابيثيليوم اللي هو ريسبيراتوري. الاذر تايب الادينوسيستيك الساركوما ذني رير تيومر. طبعا عاده هي also common in male 5 to 1%، بعض الكتب حتى يقول 10% اعلى. almost in smoker. انا ما شايف مريض عنده سي اي لارنكس سموكر، يعني كل المرضى اللي عالجناهم وهم عندهم سي اي لارنكس كانوا سموكر. طبعا البيك انسيدنس هي عمره 55 ل 65 سنه، بس شايفين احنا حالات حتى اقل ال 50 يعني في عمر ال 45. تباكو والكحول دائما يسوي سيرجيتك افكت. كارسينوما ممكن تكون للانتيرير كوميشر، ممكن تكون ابورد للسوبراجلوتيك، ممكن تكون انفراجلوتيك، ممكن تكون اوتسايد للارنجيال مصل. طبعا الليمفاتيك سبريد بالجلوتيك كارسينوما اللي يعني من الفوكال كورز هي تكون ليت، لكن السوبراجلوتيك السبجلوتيك تكون لا اكثر. فلذلك افضل بروجنوسيس هو بالجلوتيك لسببين. السبب الاول انه بالجلوتيك كارسينوما راح يجينا المريض برزنتيشن مالته ايرلي، لانه يطلع عنده هورس من وقت، وما يطلع عنده ليمف نود مبكر. خليها في بالك. the good prognosis is the glottic lesion. ليش؟ لانه late lymph node و early presentation، بينما السوبراجلوتيك والسبجلوتيك ذن يكون لا poor prognosis. ليش؟ لانه late presentation
وايرلي lymph node metastasis especially supraglottic يعطيك bilateral or even contralateral lymph node metastasis. pulmonary metastasis يكون غير يعني but it's more يعني اللي هو خلينا نقول اكثر شيء ممكن يصير يعني كديستنت ميتاستاسيس، لكن هو رير يعني كديستنت ميتاستاسيس. حكينا عن الجلوتيك سبجلوتيك تيومر شنو الفرق بيناتهم. الدياجنوزس طبعا indirect laryngoscope راح يشوف لنا malignant tumor. diagnosis confirmed by microlaryngeal surgery and biopsy. يعني انت ما ساعه حكيت انا قلت rigid biopsy rigid endoscope and biopsy. This is a diagnostic tool for the CA larynx. فاذا اذا يجيك سؤال what's the best diagnosis for a tumor of the larynx هو endoscope and biopsy. طبعا confirm can be done by CT scan of the larynx or chest X-ray. هذه احد المرضى اللي كان عنده ماس باللارنكس. طبعا هذه الماس شلناها for histopathology و at the time of the يعني treatment او diagnosis ممكن انت تسوي debulking فتشيل الماس كلها وتحسن الاريا مثل ما هسه تشوفون هاي الماس. هسه هاي هنا هذا مريض كان عندي شلت له الماس للبايوبسي وسوينا له هيستوب كل مالته هو كان يعني malignant بس من سوينا يعني بعد العمليه يعني ينتظر الفيردر سيرجري او الفيردر كيموثيرابي راح يكون مرتاح اكثر لانه الماس شوف سابقا شلون المريض هذا عنده مشكله بالنفس بينما هنا الان شلون فتحنا له يعني الاريا للنفس هاي الانكس مالته. اوكي السبريد طبعا بلوتيك كارسينوما هي 60% اوف كيسز هي كمان سوبرالوتيك 30% سبجلوتيك اقل. وقلنا مثل ما قلت لكم الجود بروجنوسيس هو البلوتيك كارسينوما لانه يبدي ايرلي هورسنس يعطيك شنو ينطيك ليت برزنتيشن ليت ميتاستاسيس لذلك هو جود بروجنوسيس. طبعا الجلوتيك والسبجلوتيك والسوبراجلوتيك اكو ستيجن بس انا ما اريدك تعرف فقط اريدك تعرف الستيجن للجلوتيك. الجلوتيك عندنا تي 1 تي 2 تي 3 تي 4. تي 1 هي اي يو بي. الاي هو تيومر 1 فوكال كورز. اذا التيومر بواحد فوكال كورد واحد فنسميه تي 1 اي. اذا بوث فوكال كوردز انفولد نسميها تي 1 بي. تي 1 بي اوكي هاي واحد. عاده يمتى انفولد هذا لما يصير الايمن والايسر يم الانتيرير كوميشن. اذا كان عندنا اكستين للسوبراجلوتيك اند اور للسبجلوتيك يعني طلع من الفوكال كورد صعد جوا او نزل ايش راح نسميه تي 2. وعاده التي 2 يصير امبيرد موفمنت بس يصعد فوق اللارنكس او ينزل جوا اللارنكس او يصير امبيرد موفمنت سميناه تي 2. بس يصير فوكال كورد فيكسيشن بالسي نسميه تي 3 بس صار فيكسيشن صار تي 3. اذا طلع خارج اللارنكس سميناه تي 4. فتعرف تي 1 داخل اللارنكس اذا بواحد او اثنين اذا بواحد اي باثنين واحد بي. اذا صار ليميتيشن امبير موفمنت او صعد سوبرلوتيك او سبجلوتيك سميناه تي 2. طلع خارج العفو صار فوق الكورد بس سميناه تي 3. خارج اللارنكس سميناه تي 4. الليمف نود طبعا لها another classification بس نعطيها N1 2 3 وكل وحده لها ايضا classification. هذه هي الستيجنج مالت الليمف نود. السنجل اذا كان السنجل ابسيلاترال ليمف نود اقل من 3 هاي يسمى N1. الN2 عندنا A وB وC. اذا سنجل بين 3 و6 وابسيلاترال هاي A. اذا مالتيبل
بين اقل من 6 بي، اذا بايلاترال او كونترالاترال وبعدها 6 نسميها سي، بس عبر الستة او تصير فيكس نسميها ان 3. تريتمنت للسي ال ار طبعا اذا كان according to the size of the tumor، اذا كان small T1 او T2 ممكن respond to the radiotherapy و the prognosis is very good. يعني 80 to 90% of patients have a 5-year survival. فاذا يعني best tumor prognosis بالهيد اند نيك is the C tumor لما يكون T1. بالاكستنسيف تيومر طبعا احتمال تحتاج لارنجكتومي، واللارنجكتومي بها انواع، ممكن يعني بارشال لارنجكتومي او توتال لارنجكتومي، ولارنجكتومي من نسويها اذا كانت بارشال ممكن ما يحتاج نبقي التريكيستومي لفتره طويله، بس اذا كانت توتال لارنجكتومي بهالحاله راح تسوي 100% تحتاج تريكيستومي كامل بيرمننت. ريهابيليتيشن نحتاجه ايضا للمريض. هاي هي صورة البيرمننت تراكيستومي. البروجنوسيس مثل ما قلنا لجلوتيك كارسينوما if you diagnose early it will have a very good prognosis، لكن the late prognosis, the late diagnosis is the worst prognosis. شكرا جزيلا. انتهت المحاضرة.